بسم الله حبيباتي، اليوم جبت لكم وصفة القلب اللوز بمناسبة شهر الفضيل، وصفة ناجحة 100%. نبدأ بسم الله على بركة الله. شوفوا، جبت هنايا كيلو سميد خشن. شوفوا هاوليك، تشوفوا فيا، هاوليك لازم يكون سميد خشن. ها هاوليك سميد لازم يكون خشين، ما يكونش رقيق ولا يكون moyen. هاوليك هنا جبت كيلو، راني وزنته في الميزان تاعي، درت هنا كيلو تاع سميد. هنايا جبت سكر 750 غرام سكر، نخلطوه مع بعض. نقعدو نجيبو هكذا واسو صباعتينا، نخلطو مليح هذاك السكر مع السميد. هكذا لازم يتخلط حتى يولي السكر ما يبانش كامل في السميد. هكذا كما راكم تشوفوني ندير بيدي، هكذا تخلطوه مليح مليح. هكذا كي تخلط مليح كامل، شوفوا نجيبو كاس تاع الماء كيما هذا، فيه 220 مليلتر، هكذا كاس تاع الماء. وماذا بكم شوفوا نجيبو portable ولا ريقلوه على 10 دقائق، ولا شوفوا نتوما ديروا حساباتكم 10 دقائق. شوفوا هنا راني جبت ال portable تاعي، راني درتو على 10 دقائق. هكذا درتو على 10 دقائق. ودوكا نبدا بالماء تاعي. دوك نرش هاك، نرش غير بشوية ونقعد نواسي بيدي هكذا نخلط. علاش نديرو الماء هذا ونخلطو غير بالعقل؟ باش الحبة تاع السكر تدخل في السميد. باش شوفوا غير بيدي بالاصابع تاوعي نقعد نواسي، ما تعجنوش هكذا بيديكم، شغل راكم تفتلو في الطعام كيف كيف هكذاك هكذا كيما راكم تشوفوا فيا. هكذا خلطو مليح، نزيد تاني شوية، نقعد هكذا على 10 دقائق. هكذا كيما راكم تشوفوا فيا راني نواسي، قلت لكم شغل راكم تفتلو في الطعام. هكذا ندخلوه مليح هذاك الماء مع السميد والسكر كيما راكم تشوفوا بيديا. هكذا تقعدوا 10 دقائق نتوما تواسوا فيه حتى تكملوا كاع هذا الكاس. هذا الكاس كاع نكملوه في هذا السميد تاعنا. هذه الوصفات تستغناو كاع على قبلو تاع المحلات، ماذا بكم تولوا ديروه في الدار، وناجحة 100%. شوفوا كيفاش راني ندير، نزيد نواسي هكذا. تقعدوا غير ترشوا وتواسيو بيديكم بالاصابع تاعكم، ما تعجنوش كما قلت لكم حتى تولي لي 10 دقائق نتوما تواسوا فيه. دخلوا مليح الماء لداخل كما راكم تشوفوا ندير، واللي ديروا فيكم المرة الاولى تنجح لها، تكون ناجحة كما انا نهار اللي درتو نجحت لي المرة الاولى، نجحت لي هذه الوصفة. وزيدوا واسوه هكذا تاني بيديكم، شو تقلبوه هكذا كما راكم تشوفوا فيا، هكا تقلبوه هكذا كما راني ندير. هكذا ندير الماء، ندير هكذا وعاودوا قلبوه هكذا شغل راكو هكذا شغل حتليموه، فما تعجنوش برك. شوفوا هنا مور ما جازت 10 دقائق راني كملت كامل هذا الكاس تاع الماء تاعي. ها شوفوا الماء هذا كاع تاع الكاس راني درتو هكذا. شوفوا دوك القوام كيفاش جا، ها جا معسل، شغل تحسوه بلي الماء دخل مليح في السميد والسكر. ودوكا نخلوه يبات واحد 24 ساعة، الغدوه ان شاء الله نعاودو نكملو. دوك نغطوه بال papier film ونخلوه يبات، وغدوه ان شاء الله نعاودو نولو ليه. هايليكا دوك راني غلفتها مليح بال papier film، ودوك تخلوه يبات 24 ساعة باش يزيد يتعسل مليح من الداخل. هذه هي. نجوزو للشربات تاعنا، نجيبو كسرونه نديرو فيها ريتله تاع ماء، ريتله تاع ماء، نزيدو نديرو 500 غرام سكر، نحركوه مليح هكذا، نحركوه مليح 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 هذا السكر. نزيدو له برج تاع القارص. هكا normalement ونديروه يغلي. هنا الشربه تاعي مور ما بدات تغلي، احسبوا 10 دقائق وطفوا عليها. شوفوا هنا بعد ما غلات لي الشربه تاعي طفيت عليها وزيدوا لها نص كاس مزهر غنمو في الشربات هاي، ودوكا نغطوها ونخلوها 24 ساعة، نعاودو نولوا ليها غدوه من داك. هنا بعد ما ريح قلب اللوز تاعي خدا 24 ساعة، ريح 24 ساعة. شوفوا راني نحل فيه دوكا، شوفوا ما تعجن ما تكور ما والو، شوف قعد على حاله. شوفوا كيفاش راني ندير له هكذا، راهو شوفوا على حاله. ودرك نجيبو السمن تاعنا اللي هو درت هنا 50 غرام سمن. ما ديروش مارغرين وما ديروش الزيت، نديرو السمن، لازم يخرج بالسمن. ها ندفقوه كامل هكذا، دوك نخلطوه مليح هكذا يدخل فيه السمن هكذا. شوفوا كيفاش راهو، ما راهو معجن ما راهو مكور، شوفوا راهو على حاله. هذا pourtant بات، شوفوا كيفاش راهو هكذا يصبح لكم. شوفوا زاد تعسل مليح، شوفوا قد ما يريح قد ما مليح، يزيد يخرج لكم مليح. وبعد ما خلطناه دوكا كامل هكذا كاع السمن دخلناه في السميد، دوك نجيبو كاس ما. دوك بعد عفوا نفرغوه هنا في الكاسينه تاعي هذه باش نصيب لي تساع شوية. ها هنا الجبهة تاعي مستسعه شوية على هذه. هاي شوفوا كيفاش راهو. ودوك نجيبو الماء، نزيدو نجيبو دوكا الماء. شوفوا ماشي كاس معمر، عندي الماء un doigt، ناقص un doigt. شوف ها دوكا نرشو غير بالعقل حتى نشوفوه تحكم شوية. هاك كما راكم تشوفوني نعاودو تاني نزيدو نديرو له هكا بيديكم صباعتيكم برك، نزيدو ندخلو له الماء مليح شوية. ما تشوفو تاني هكذا نزيد ندير هكذا حتى وين ديرو. كيفاش تعرفوا بلي خلاص وشرب الماء مليح؟ نحكمو هكذا كمشه في يدينا ونخبطوه مليح هكا. الا شتوه حكم روحو مليح صافي خلاص حبسوا له الماء. الماء هذا نقدر ما نكملوش كامل، شوفوا مازال شوية مخصوص صافي نزيدو له شوية ماء. نزيد دوكا نرش شوية ماء. هاي هي كل سميد كيفاش يشرب. شوف هكا هكا. هذا النوعية تاع السميد هي سميد ماما، وكل واحد باختيار تاعو. انا درت سميد ماما، نحب السميد هذا، النوع هذا تاع ماما نحبه في الرقيق في الخشين في ال moyen. هيا شوفوا دوكا نحكم هكا شوية، دوك نشوف. شوفوا كي تحكم لي، شوفوا صافي الماء خلاص نحبس. ها هي ماش تتفتت صافي، هذا هو القوام تاعو خلاص. دوك هنا نحبسو، دوك نجيبو السنيوه تاعنا. هاي السنيوه تاعنا الطول تاعها 40 على 30. كيفاش نديرو؟ ندهنوها بالزيت، ندهنوها تاني ني بالسمن ني حتى بالسمن بالزيت. ها ندهنو السنيوه تاعنا كامل. شوفوا هنا راني دهنت كاع السنيوه تاعي بالزيت كامل، même الطراف تاع السنيوه تاني شوفوا دهنتها كامل. هنا عفوا نسيت باش نقول لكم، شوفوا شحال قعد لي الماء، قلت لكم ما ديروش كامل. هذا هو هاي وهنايا بعد ما ديروا هذه تكونوا شعلتوا ال four تاعكم. انا شعلته على 200 درجه، وانتم شوفوا ال four كل واحد ال four تاعو. دوكا نقلبو كامل هنا في السنيوه تاعنا، وكل واحد كان يحب، انا ما درتوش الحشو لداخل اللوز، كان يحب يدير اللوز لداخل يدير نص تاع هكذا la pâte، يدير النص تاع العجينة تاعو، ومن بعد يدير الحشو تاعو هنايا، ومن بعد يزيد la pâte الثانية يديرها من الفوق. انا ما درتش، كل واحد كيفاش، كاين اللي يحبوا محشي، كاين اللي ما يحبوش، انا ما درتوش محشي. هاي دوك هكذا، شوفوا هكذا نمشي كاع في السنيوه تاعي. ما تنساوش نشمخو يدينا هكذا. شوفوا هكذا تخلطوه مليح مليح، ماذا بكم ترقوه وتمشوه في الاطراف تاع السنيوه هكذا. شوفوا راني نسقم كامل، كي سقمتها كامل شوفوا دوك نسقمها بال coupe-pâte باش تجينا السطح تاعنا يجي على مستوى. شوفوا كيفاش هكذا نسقم السطح تاعنا. هكذا تسقمو مليح بال coupe-pâte. هكذا باش يجي السطح تاعنا شباب هكا. شوفوا ومن بعد نديرو له الزيت من الفوق. هاي نزيدو نعاودو ندهنوه بالزيت، ماشي بالسمن، بالزيت هكذا باش يعطينا هذيك la brillance هذيك. شوف هكذا نديرو له الزيت من الفوق، ماشي بزاف، تكتروش بزاف، غير شوية شوية هكذا هكذا. شوفوا هكذا، هذه هي هكذا يعطينا. شوفوا هذه هي هكذا، شوفوا كيفاش راهي. ودوك نحكموا ال coupe-pâte، ولا كل واحد واش يحب، كاين اللي يحب الموس ولا يحب بهذه. وهنا ناخذوا المقاس تاع الحبة تاعنا، وهذه ما تحطوش حتى لتحت، ناخذوا غير من الفوق هكذا، واسو غير من الفوق باش تحكموا غير القيس تاع الحبة هكذا، تطراسيو هكذا، نحكموا غير المقاس تاعنا، ومن بعد باش هكذا، ومن بعد نعرفوا شحال هكذا. شوفوا شوفوا هنا ما كانش متوفر عندي اللوز، انا درت الجوز. ها ندير كل حبه ندير لها من الفوق، ماذا بكم ما تدخلوش كامل تحت، ديروا غير من الفوق. هاي معليش، كل واحد واش عنده، كل واحد واش يحب يدير، المهم ناخذ داك الشكل من الفوق. ها بعد ما وسيتو كامل هكذا يجيكم. شوفوا هذا هو البلوز تاعنا. ودوكا كي ندخلوه في ال four نديروه واحد 15 دقيقة، وكل واحد ال four تاعو، انا نديرو اكثر من 15 دقيقة. كي تشوفوه كيفاش تعرفوا بلي طاب، كي تشوفوا هادو الحواف تاعكم كامل حمارو، خرجوه وديروا زيدوا دهنوه بالسمن، ومن بعد عاودوا دخلوه في ال four، زيدوا شوية شعلوا له من الفوق قسمه ما يتحمر، بعد ما يتحمر خرجوه من ال four، بعد نشربوه. دوك نوريكم كيفاش الطريقة. هنا بعد ما جازت 30 دقيقة شوفوا الحواف تاعها كيفاش حماروا. شوفوا كي حماروا الحواف، خرجوها من ال four وندهنوها بالسمن. وسمحوا لي مقبيلات كي قلت لكم 15 دقيقة وهي لا هي 30 دقيقة. ومن بعد كي يجوزوا كي نديروا لها السمن ندهنوها كامل، ومن بعد نعاودوا ندخلوها في ال four، نخلوها 15 دقيقة معناتها ربع ساعة، ومن بعد هذيك نزيدو نشعلوها من الفوق تحمر لنا، غير تحمر نعاودو نخرجو السنيوه ونشربوها. هاي ليكم بعد ما طابت ما شاء الله. دوكا نقسموها بالموس، نعاودو نحبطو كاع الموس لتحت. انا درنا les traits تاع الحبة تاعنا. دوكا هكذا كما راني تشوفوا. هاي سخونه، هاي تغلي. شوفوا، نشربوا لها دوكا، نشربوا، نسقيوها بالشربه تاعنا، خاصة في الجوانب. اسقوا بزاف هنا في الجوانب، لان الجوانب هي اللي تشرب بزاف اكثر من الوسط. هاي شوفوا، والشربه تاعنا راهي بارده، تاع البارح اللي درناها، خليناها تبات، ودوك هاي الشربه تاعنا بارده والقلب اللوز سخون. نسقوا الاطراف بزاف، نسقوا ونعاودوا ثلاث مرات. كي تشرب تعاودوا تسقوها، تزيدوا تشرب، تعاودوا تسقوها حتى تشرب كامل، تكملوا الشربه تاعكم كامل. هاي كما راكم تشوفوا فيا، شوفوا واش راهي تشرب، الخفيف تشرب. تشوفوا، شوفوا هنا بعد ما شرب نزيدو نعاودوا لها تسقيه ثالثه. هاي نكملوا كاع الشربات تاعنا واش قعدنا، نكملوها كامل باش تزيد تشرب. وماذا بكم تزيد تخلوها تبات حتى الغدوه من داك باش يشرب مليح القلب اللوز تاعنا. وما شاء الله، ان شاء الله تسيوه ويجيكم بنين ان شاء الله، ويجيكم 100% ناجح. ها القلب اللوز تاعنا، كملنا كاع الشربات. هاوليك القلب اللوز تاعنا بعد ما بات ليلة كامله. شوفوا شرب كاع ديك الشربات، شوفوا الحبة كيفاش شربت مليح. شوفوا هنا جبت لكم الحبة باش نقسمها قدامكم. شوفوا ما شاء الله الطراوه والبنه، باش نقول لكم. شوفوا، شوف شوف، جا هايل ما شاء الله، خفيف هايل وبنين، في ريحه المزهر كلش. ان شاء الله تجربوه وتقولوا لي في التعليقات تاعكم. ان شاء الله هذا الفيديو يكون نال اعجابكم. ما تنساوليش j'aime والاشتراك. سلام.